السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وفا شانيل. اليوم غادي نحضر معكم فطيرة بشكل رائع كيف ما كتشوفوا. فطيرة بالتفاح ونكهة الحامض، الليمون الحامض، كتجي صراحة رائعة. ندوزو المقادير وطريقة التحضير. المقادير: عندي 280 غرام من الدقيق الأبيض، 80 غرام من السكر الخشن سكر سنيدة، 60 غرام زبدة، 100 مليلي من الحليب، 2 بيضات بحرارة المطبخ، والقليل من العنب المجفف، قشور ليمونة حامضة، خمارة الحلوى ما يعادل 11 غرام. هادو هما المقادير. ندوزو للطريقة.